أهلا وسهلا فيكم في برنامج The Straight Up Startup. موضوع حلقتنا لليوم تطوير القطاعات، ورح يحكي لنا أكثر عن هذا الموضوع ضيفنا اللي تميز في عمله محلياً ودولياً. عمل ضيفنا في شركة فورد في مجال تطوير الإنتاج، وبعدها أسس شركة One World والتي هي شركة حلول برمجيات أسست في بوسطن عام 1997، وفي عام 2002 تم دمجها لتنشأ شركة إيستارتا، حيث عمل على الدمج والاستثمارات مع شركتي سيسكو ومايكروسوفت ليصبحوا الشركاء الاستراتيجيين في إيستارتا، وقام بتوظيف أكثر من 900 مهندس ما بين الأردن وبولندا. وحالياً هو المؤسس والمدير الإداري لكاتاليست لإدارة الاستثمارات، وهي شركة إدارة استثمارات في المشاريع المعنية في الطاقة البديلة والتكنولوجيا. وضيفنا هو أنس رماوي. أهلا وسهلا فيك أنس. تشرفنا أخ رجائي. أهلا وسهلا. فرصة سعيدة. وأنا أسعد. أنس، خلينا نحكي عنك بداية، نبلش من التعليم لحياتك المهنية، احكي لنا أكثر عن هاي الرحلة. أكيد. رحلة بلشت بأمريكا. أنا ولدان بالأردن بس تربيت بأمريكا بتكساس. رجعت عمري 16 سنة وإلي كان صدمة كبيرة. بس صدمة كبيرة عشان ما كنت متعود على البيئة، لغة. بس دائما أنا كنت بأمريكا كان الواحد بشوف على الأخبار شو بصير بالمنطقة، بحزن على البصير وبده يسند، بده يساعد، بده يطور. كانت مرحلة جوهرية إلي. عشان بدون الرجوع للأردن، بس كان عمري 16، ما كان عندي جسر للأردن والبلاد العربية. أوكي. بعد الهاي سكول درسنا بMIT. كان تركيزي صناعة. ليش؟ عشان مستقبلا كيف الواحد بيقدر يغير مجتمع، يساعد مجتمع، يوظف ناس. كيف يوظف ناس؟ صناعة. هذا كان التفكير هديك الوقت. اشتغلت مع شركة فورد. فرص رائعة. يعني أول بروجكت عملناه مع ماكنزي اند كومباني، عملنا ستارت اب جوات فورد. يعني الخبرة اللي أخذتها فظيعة. رجعت على MIT، عملت دول ماسترز فellowship program، يعني fully paid for scholarship. واحدة بالبزنس وواحدة بالenvironmental engineering masters. وركزت أكتر على economic change, socio-economic development، تطوير اقتصاد، تطوير مجتمع. كيف الواحد بيقدر يبني قطاع، يبني صناعة، يبني دولة من ناحية الصناعة. هلأ من العلم لاحظت إنه طيب عصر الصناعة خلص. كيف عصر الزراعة خلص، وهلأ إحنا عم بنبلش عصر التكنولوجي. هذا ب96 أول ما تخرجت من الدول ماسترز بروجرام بMIT. أولتها كنت نقول حاسس حالي إنه والله مفروض فت بالIT سيكتور. كنت مبرمج كل هالسنين بميشيغان، بنص الغابة على الفاضي بهالمصانع. وأولتها حاولت أقنع كم من صديق بالأردن، طيب ليش ما بتعملوا شغل IT للسوق الأمريكي؟ ليش بس تركزوا على السوق المحلي أو الأقليمي؟ رد فعل كان، استغربت كتير. رد فعل كان إحنا عرب، كيف رح نسوق للسوق برا؟ كيف رح نزبط الشغل الكواليتي؟ لقيت إنه العقبة مش مال، مش نفسية. صح. اللي هي كتير غير عن النفسية الأمريكية الواحد بيتربى فيها. صح. you can do it attitude. و if you don't do it، يعني إذا if you fail it's okay. جرب، خليك جرب. صح. don't give up. هاي عطتني الحماس إنه طيب خليني أنا أدرس الIT سيكتور. وعملت مشروعي. يعني أسست شركة اسمها One World Software Solutions بال97. رجعت لبوسطن، أسستها ببزنس موديل تعلمتها من الأوتوموتيف سيكتور. الأوتوموتيف سيكتور قطاع السيارات. هلأ مرسيدس بتصنع سيارة بالمكسيك، لسه بتدفع ثمن مرسيدس. الفاليو، القيمة مش وين مصنوعة، القيمة شو الكواليتي، شو بقطاع الIT ما كان نفس التفكير. يعني شركات الهندية كانوا يقولوا طيب إحنا هنود، إحنا رخاص، خلينا إحنا نعمل البرمجة لكم من ناحية خدمات برمجية.
بلشت بفكرة إنه طيب الواحد يأسس شركة أمريكية هاي كواليتي، بس يكون الباك أوفيس بالأردن. نبلش باك أوفيس بالأردن بس على مبدأ كواليتي مش لو كوست. بالضبط. وجبنا من أحسن ناس بالشركات، من أنجح شركات بالقطاع بأمريكا. وبالباك أند جبت شريك أقنعته يفوت، مجيد قاسم كمان فات early on، وبلش هو بالهوتيل لوبيز مع جيدة الصناع our first software engineer. مرت التوفى الله يرحمه إيميل كوبيسي قبل ما يتعرفوا على بعض even كان وقتها. وأنا من شأتي ببوسطن، كان شأتي المكتب. هاي البداية. بعدين أول كلاينت، تاني كلاينت. I was lucky، كنت حظي كويس إنه كم صديق من MIT عندهم tech companies أو involved in tech companies و they needed support، كانوا بدهم لهم حاجة capacity أو مساعدة وسند من ناحية technology. وبعدين خلال 3 سنين كان عندنا أكثر من 350 مهندس. واو. بالأردن 250 مهندس. بالصين فتحنا. ليش فتحنا بالصين؟ عشان سوقنا أمريكا. دائما بأي شغل وأي شركة الواحد مهم يكون بعين الاعتبار شو السوق، هذا الأساس تبعه. market based مش product based. So سوقنا أمريكا. we're based in the US. yes شركة really أردنية وعربية بأساسها in the core، بس فتحنا مكتب صين. ليش؟ عشان نورجي سوقنا الأساسي إنه إحنا اليوم بالأردن، بكرة بالصين، بعده كمان بالمكسيك. إحنا شركة عالمية. إحنا الشركة بنخدم السوق هذا بأحسن طريق وجلوبال. وكنا يمكن أول شركات فتحنا بالصين software development centers. واو. yeah this was بالصين فتحنا ب 99. وبعدين تم التك كراش. وكان عندنا مكاتب سان فرانسيسكو، سان دييغو، بوسطن، زي ما حكيت أكثر من 350 مهندس. بالتك كراش كل شركة بحجمنا راحت، يعني كأنه فيضان وسحب كل إشي معاه. إحنا قدرنا ننقذ الديفلوبمنت سنتر بالأردن، المكتب بالأردن. نزلنا العدد أكيد، بس وسكرنا مكاتب أمريكا والصين. والمكتب بالأردن وان وورلد جوردن دمجناه مع شركة اسمها زين. ليش دمجنا الشركتين؟ عشان نفس الوقت His Majesty أقنع مايكروسوفت وبيل جيتس إنه بياخدوا نظرة على الأردن، يشوفوا إذا في إشي مهتمين يستثمروا فيه. قالوا والله كشركة لحالها ما في، بس هدول الشركتين إذا ندمجهم بتصير محرزة. هذا كان أساس الميرجر. وشركة فرسان كانوا كمان shareholder. they were involved in this. ودمجنا الشركتين. وبعدين كان القرار إنه الواحد يرجع على الأردن ويضله يستمر، عشان وقتها كأنتربرنور كمساهم خلص صار في new capitalization، استثمار جديد. المساهمة نزلت كتير إلي كفاوندر كأنتربرنور. كمصلحة مادية الواحد لا يضله بأمريكا ويكمل إشي تاني هناك. بس الهدف ما كان مادي. الهدف كان impact، تأثير، change, proving that we can do it. من هديك الوقت نقلت على الأردن، وأنا ومجيد وقتها كان في حاتم الزين كمان. اشتغلنا على turning around the company as a regional company، شركة أقليمية مع مايكروسوفت كمستثمر. business model جديدة، أكتر system integration و software development. وبعدين بس جبنا سيسكو كمستثمر. I led the process as CEO of the company. كنت chairman بعدين vice chairman. سيسكو came in، بس فاتوا بطريقة عجيبة strategic. مش بس إنه بدنا نستثمر $1,000,000، لا بدنا نساعدكم تأسسوا second level technical support center to serve our clients. واو. إنه نسند الكلاينتس اللي هم الزبون تاعون سيسكو that needed technical support. So on Cisco's behalf كنا عن سيسكو.
والطريقة اللي انعملت كمان من طرفهم كانت كتير ذكية. رحلوا واحد من المديرين على الأردن ومشينا على السيسكو سيستم، كل إشي من recruit screening resumes to training كله على السيسكو process A to Z. وقد ما في كان تركيز على السيسكو process وفيدباك customer satisfaction feedback على كل technical support case. انخلق division department بقدرة هائلة. we were the highest ranked Cisco Tech Support Center بالعالم. بهاي الفترة هم فاتوا تقريبا 2003 2004 لهلا فتحوا سكروا كتير سنترز، بس السنتر تاع إستاردا ضلوا يكبر. هلا الشركة once it became profitable وصارت sustainable كشركة tech support center بالsoftware development، أنا قررت إنه هلا بدي الخطوة الثانية بالكارير تبعي. أسست شركة، built companies, turned around companies، بس بحس إنه بدي أكون على جهة تانية على الطاولة. أوكي. بدي أكون مستثمر بالشركات اللي بفهم الانتربرنور، اللي بفهم المؤسس، اللي دار شركة، اللي فات بمشاكل وفات بالحيط وطلع من الحيط، عشان أنا أقدر أساعد الانتربرنور. عشان كان خبرتي إنه كتير من المستثمرين كتير ذكيين وممكن يكونوا طيبين كمان، بس financial engineering بس يعني ماليين. بس الأرقام بيعرفوا، بس ما عندهم خبرة إدارية أو operationally. بس أنا كنت محتاج مساعدة. يعني بالبيك كان عمري يمكن 29 سنة. ما البورد الانفسترز تبعوني الفنتشر كابيتال ما كانوا يعطوا الانبوت أو الفيدباك to help. بس كانوا موجودين إذا صار مشكلة يعني يستغلوا الفرصة. you know it wasn't as productive. بالضبط. So that's why I decided أكون على الجهة الثانية. طيب أنا بدي أسس صندوق استثمار. أسست so Starda was profitable. ضليت على البورد. أسست شركة استثمار اسمها Catalyst. صح. وتركيزها تكنولوجي زي ما قلنا إحنا هذا صح. عصر التكنولوجي. بس بدال ما نعمل تكنولوجي أي نوع تكنولوجي، ركزنا على التكنولوجي وين المنطقة العربية الواحد عنده competitive advantage بس يكون بالمنطقة العربية. المنطقة العربية هي بتشمل 7-8% من ال purchasing power من اقتصاد العالم، من البوبوليشن بالعالم. مش رقم كبير 7-8-9%، مش زي الهند أو الصين 100%. صح. بس بعدة قطاعات احنا من أكبر أسواق بالعالم، رقم 1 أو رقم 2. تحلية احنا رقم 1 بالعالم، أكثر من 50% من تحلية بكل العالم بالمنطقة العربية. واو. احنا number 1 market بالعالم. طيب ليش ما نطور تكنولوجي للسوق تحلية؟ صح. اللي هو النيبرهود تبعنا يعني our backyard 100%. وأسهل للشركة أردنية أو شركة عربية تروح على السعودية أو تروح على العراق أو تروح الإمارات، كويت، المغرب، أي محل بالمنطقة، تفهم ال requirements و develop new technologies. صح. نفس الإشي بالoil and gas. إحنا رقم 2 بالعالم مشتريات of technology للoil and gas sector, number 2 in the world. يعني بس أي شركة بالعالم بتبيع تكنولوجي oil and gas لأرامكو معروفة عالميا. أرامكو طبعا أكيد هم جيراننا. صح صحيح. بنحكي نفس اللغة. 2-3 ساعات طيارة 100%. ومعنا مشكلة. صح. يعني بس حدا من كندا يروح على السعودية يمكن مش حابب. 100%. احنا بنروح على العراق. يعني عندنا يعني ادفانتج من ناحية culture كمان. بس الواحد يدرس البرودكت ديفلوبمنت سايكل بكل اندستري. كتير مرات الانوفيشن بالبرودكتس تيجي بيست على الانبوت من الكلاينت. يعني انت تكنولوجي بروفايدر، الزبون تبعك عنده مشكلة، بيجي لك بالمشكلة، بدك تلاقي حل. هذا الحل بيساعد هذا الزبون وبيساعد زبون تانيين. صح. طيب كتير من النوب تكنولوجيز ديفلوبت أساسهم مشاكل بأرامكو أو BSWCC بالتحلية أو بأبو ظبي واتر إلكتريك أثوريتي. بحكوا مع التكنولوجي بروفايدر اللي من سنغافورة
بيرجع لللاب تبعه بسنغافور، بيطلع بسولوشن، بيجي ببيعها على نفس الكلاينت بالضبط، وبصير ببيعها للعالم. 100%. طيب هاي السايكل ما احنا ادفانتج، عندنا هالادفانتج انه بس احنا نكون قريبين على الليد كلاينتس عالميا، مش بس بنقدر نبيع لهم كسوق، بس بناخد النيدز تبعهم which results in new products to meet their needs. And if you meet their needs, they're global reference. صح. They're global references. If we meet their needs, we meet the needs of other clients around the world. As a 100%. وبعدين الطاقة الشمسية ما كان سوق كبير هديك المنطقة، بس واضح إنه عنا المصدر الريسورس we will be a mega market. already هلا 15 years later 20 years later 15 years later we are a mega market بالsolar energy. من أكبر مشاريع بالعالم بالطاقة الشمسية هلا بالمنطقة العربية. صح. So ركزنا إحنا على الطاقة والمياه والطاقة oil and gas والطاقة الشمسية. We invested in technology companies بهدول المجالات، مش بس software hardware companies, to build the ecosystem in an area where we have a competitive advantage. هلا it was an experiment. It was the first time fund. It was underfunded. يعني يدوب كان الريجنال ecosystem موجودة للIT investments. بس energy technology, water technology, يعني نحكي مع industrial groups, universities, big investors. We were way too early doing this for the region. It was good يعني. Which was good in some way. It was very innovative. But at the same time, ecosystem ما كانت موجودة. Support infrastructure مش موجود. The fund did not do as well as expected. We had one fantastic exit. One company didn't do so well. Another company is doing fine. But we proved that it could be done. يعني the exit was a company that استثمرنا فيها بالإمارات. كان they developed special technology to work in the harsh conditions of the region. بالساوث ربع الخالي. ساوث ربع الخالي بالسعودية من أصعب مناطق بالعالم بالoil and gas من ناحية temperature والpressure. It's the hard, من أصعب بكل العالم. So any technology that works بالساوث ربع الخالي راح تشتغل بأي محل بالعالم. Okay. So this company had developed technologies that work in that environment. A few years later we sold it. بعناها لشركة نرويجية اللي بدها تاخد نفس التكنولوجي هذا للسوق نروي والسوق العالمي. بالضبط. And we sold it at a profit. بس كان الأسواق المالية at the bottom تقريبا. يعني we did this ب 2011. يعني كان after the crash. احنا بلشنا بالبيك. هذا الفند أسسنا 2006. بالpeak of the market, and this exit was at the bottom of the market. Still it was a profitable exit. Okay. So يعني we proved the point through a few of these investments. واحدة من الانفستمنتس كانت شركة اسمها Millennium Energy Industries. Solar Solutions, Jordanian company, كانت عندها patents تحلية وpatents بالتبريد. Okay. وعندها specialized services industrial commercial scale solar thermal. يعني نظام مركزي لتسخين المي والتدفئة، بس مركزي لمصانع لفنادق. اليوم الأردن كل فندق بالبحر الميت 5 نجوم عنده نفذوا له نظام فرضا. ونفس هاي الشركة ب 2011 نفذت أكبر مشروع تسخين مي على الطاقة الشمسية بالعالم. شركة أردنية، مشروع بالسعودية. كان double the second biggest project بالعالم اللي هو كان بدنمارك وقتها. Wow. Yeah. So the point is you can do it. It's possible to do it. Sometimes you have other challenges. Sometimes things don't work as planned. بس 100% we have the potential in the sectors where we are the world's biggest markets. We have an advantage in these sectors. That point was proven. خلال هالفترة صارت الطاقة المتجددة مش تسخين بس كهرباء صارت توفي اقتصاديا. يعني صار الكلفة معقولة من ناحية سعر توليد الكهرباء من طرق تانية. وإحنا كنا نقول بالبوز المدفع بالقطاع هديك الوقت. فرضاً الأردن كانت أول بلد عربية تبلش بالسولار انرجي بروجرام باليوتيليتي سكيل.
اوكي ان احنا اوريدي كنا بالقطاع من خلال شركه ميلينيوم فرضا، وكان عندنا كتير خبره بالقطاع. وفتنا بهذا القطاع بالتوليد الكهرباء بالطاقه الشمسيه، و بعدين اسسنا صندوق استثمار جديد تركيزه استثمار بمشاريع توليد كهرباء على الطاقه المتجدده. اوكي مش فينتشر كابيتال، مش تكنولوجي، بس مشاريع. اوكي مش انوفيشن بس بروجكتس وانفراستراكشر، بنيه تحتيه. فاكثر اوبريشن، خلينا نحكي اكثر فايت معهم بالمشروع نفسه وتكنيكاليتيز وكيف تعمل هيك كيف ما تعمل هيك. بالضبط حسب خبرتكم مع خبرتنا بالضبط. حسب خبرتنا. أسسنا صندوق استثمار جديد ب 2016. المستثمرين المساهمين كانوا معظمهم حكومات أوروبية. لقينا إنه بأول صندوق فرضاً يمكن حكينا مع 1000 طرف يفوتوا كمستثمرين، فاتوا 15 اللي على راسي فظيعين. أوكي بس من 1000 أو 2000. تاني تجربة ركزنا على المستثمرين اللي يعني مركزين على الموضوع، وتعلمنا كتير منهم، ويمكن حكينا مع 20 وفات 10. أوكي. نايس، أحسن ريشو أحسن. ومجال lower risk كتير. وكان من أول المطورين للمنطقة العربية بمشاريع الطاقة الشمسية. يعني الحمد لله things have gone well. يعني استثمرنا بالأردن واستثمرنا بمصر. طورنا أول مشروع قطاع خاص على الطاقة الشمسية مع تمويل non-recourse بسموه أو project financing. وهلأ عم منأسس صندوق جديد إن شاء الله خلال سنة. وعم نكبر وعم نركز على المنطقة العربية. ما في نفس الإمباكت رجائي زي التكنولوجي وجهة نظري. يعني أوكي إذا إحنا ما رح نعمل المشروع يمكن حدا تاني يعمل المشروع 100%. بس إنه نخلق قطاع فني تكنولوجي ايكو سيستم ديفلوبينج تكنولوجي للانرجي واتر، هذا لسه إشي أساسي وهاير إمباكت. وإشي حابب أرجع إله بطريقة كتير أكبر، بأبروتش high impact approach. At the same time نفس الوقت هلأ لسه ماشيين بالclimate change والrenewable energy, which is a great area. In that sector في some advances و big changes جايين بالتخزين. هلأ بدال ما الطاقة الشمسية تكون محددة تكون بس 20% نقول من توليد لبلد، ممكن تصير 80% عشان كلفة التخزين نزل. عم بنزل بسرعة من ناحية عشان electric vehicle volumes السيارات الكهربائية الفوليومز عم بيطلعوا عالميا. نفس البطاريات نفس التكنولوجي، سعر التكنولوجي عم بينزل. هلأ بدال بس طاقة شمسية تولد لك كهرباء هلأ تستخدمه هلأ بتولد لك هلأ بتولد لك لليل. بنقدر نصير 80% more efficient. مدعومين من طاقة متجددة. واو. مع تخزين يعني بسعر معقول اللي هو عم بيصير خلال هال5 سنين. So this is a big evolution. وإحنا عنا advantage in this area. ويعني شو بعني إنه من ناحية كلفة الكهرباء مستقبليا إحنا كبلاد عربية رح يكون عنا advantage بالموضوع عشان الشمس. أكيد basically. طبعا. بس عنا نفس الوقت فرصة إنه نطور technologies و products لهذا القطاع. بالضبط، تساهم بتطوير الطاقات. إذا بتشوف ولاد عمنا across the river يعني كل قطاع حساس إلهم، مهم وحساس إلهم، مش بس بيشتروا أحدث تكنولوجي، بيصيروا هم يطوروا ويبيعوا للعالم. والتكنولوجي exports تبعهم أكتر من كل دخل من النفط بالسعودية. They're exporting knowledge, purely knowledge, more income than all of the Saudi oil exports. Wow. So المستقبل هو تكنولوجي. صح. وين ما عنا advantage لازم نركز عليه. صح. وهاي فرصة لنا كلنا.
اكيد، لا 100%. انا كثير حلوه القصه الووك ثرو من اولها لهلا. فبس انا حاب هيك اركز على موضوع وان وورد او اي ستارت. هلا زي ما حكينا من قبل انك انت من احد مؤسسينهم وضليتك فيها من لما اسستها ولحد ما صارت مستقره. فهلا بدي اسالك عن رحله تاسيسها اكثر شوي، على المور ان ديبث، انه كيف اسستها اكثر وكيف صارت مستقره ومتى حسيتها مستقره، وكيف ممكن للرياديين اللي عندهم شركات ناشئه كيف ممكن يوصل لهذا الاستقرار مثلا من فكره كنا عاملين برودكت جديد او سيرفيس جديد لحتى يوصلوا لهذا الاستقرار ويحسوا انه خلص انا جاهز اروح على الفكره الثانيه او على المشروع الثاني انا عم بفكر فيه. ممكن تحكي لنا اكثر عن هذا الموضوع؟ اكيد. هو لك دائما بالحياه اكيد انت كمان رجائي عم شركتك هلا وتشيرز على على the straight up startup. اوكي ما شاء الله عليك. ثانك يو. الواحد بس يعمل إشي جديد بتعلم. اكيد صح. والواحد طول عمره عم بتعلم، طول حياته عم بتعلم. بس يحس حاله انه خلص زهق وما عم بتعلم، لا، وقت لا خطوة تانية، صح او صح. تغيير. معاي كان التأسيس One World كان على نقول حماس to have an impact، والواحد يعني يسند مع البلاد العربية والشو عم بيصير بالمنطقة. وبعدين بزنس بلان، سوق الأشياء اللي تعلمناها بزنس سكول، واحد يعني يعمل أناليسيس. وبعدين عشان شركة خدمات سيرفيسز رجائي it's lower risk من إنه product company. صح يعني if you have the right initial people, identify the initial clients، يعني الاستثمار it's not a huge risk. بس for me يعني I just finished my MBA، لسه عندي loans بدفع قروض الجامعة. بس it wasn't a huge risk، بس still was a risk. تركت شغلي before، يعني I was an executive program and moved back to Boston. وبلشنا هلا took a few months بعد أول client خلص at least still cash flow موجود. هذا من أهم الأشياء لأي ستارت اب، يكون الكاش فلو. بعدين إنه to scale up, how do you make sure you bring in the right people و put in the systems so that you are scaling up. وإحنا دائما كان تركيزنا على excellence. يعني طيب إحنا شركة أمريكية، طيب مين أحسن شركات بمجالنا؟ who are they؟ شو بنقدر نتعلم منهم؟ ووظفنا ناس من هدول الشركات. اوكي أخذنا يعني أحدث فكر بالقطاع ودمجنا مع الأوفشور موديل، إنه engineering center بالأردن. So we innovated one step above. وكمان يعني وظفنا ناس كتير أكتر خبرة منا. يعني يمكن بس بلشت كان عمري 28 when I started. 28 ودفعنا لهم عشات أكتر. يعني عشان بدنا نتعلم and you want people يسندوا معاك in building this. هلأ التك كراش يعني unexpected was a big lesson. يعني واحد تعلم درس very expensive lesson at the time. وthen not giving up. يعني after the crash يعني كان في decision, do you give up, do you not give up. هلأ you adapt بس you don't give up. So ستارتا أساسها ما كانت from scratch. يعني كان في One World Jordan، كان في شركة زين وبعدين مايكروسوفت فايتة على الخط. So it was different. It was not a startup نقول. It was a merger and turnaround. بالضبط. Okay. Kind of different. and من ناحية stabilization يعني maturity و scalability يعني بس when you bring in the right people you have the systems و processes. الواحد كمان يحس حاله okay كله هلأ ماشي كويس، ما عم بتطور أنا. الشركة ماشي بطريقة صح، إلها 2-3 سنين هلأ profitable و growing و strong team in place و systems و Cisco Tech Support Center I think بس كان موصل يمكن 70 شخص وقتها. بس أنا تركت 2006. بس السوفتوير ديفلوبمنت يمكن وقتها كان 100 شخص. الواحد يعني بيعرف ايمتى وقت تغيير بالضبط.
يعني investment company بالانرجي واتر قطاع جديد ومجال جديد، يعني مجال investment مش running a software business، وقطاع جديد energy and water. بس أي إشي الواحد يركز عليه و you bring in people that understand the sector, you're willing to learn و exchange ideas، الواحد بيقدر ينجح فيه. أكيد صح yep. وطب أنا هلأ بدي أروح معك على فكرة ونرجع لموضوع الحلقة اللي هو تطوير القطاعات، اللي هو إنك أنت بحياتك المهنية كتير غيرت قطاعات. كنت بالصناعة، بعدين وان وورلد لتكنولوجيا المعلومات، بعدين هلأ في مجال الطاقة المتجددة والبديلة. احكي لنا هلأ من خلال تنقلك في هدول القطاعات إيش تعلمت وكيف كانت التغييرات، يعني من قطاع، يعني بحكي لك واحد بيكون مركز على قطاع معين. أنا مثلا خلص أنا تك سافي، أنا بس إلي بقطاع التكنولوجيا، أنا مثلا إلي بقطاع الاستشارات. فهذا التغيير إيش كان الإمباكت تبعه عليك بوقت زي هيك؟ رجائي أنا بحس كل تغيير واحد بيتعلم منه وبقدر يجيب إشي جديد للقطاع الجديد اللي فايت فيه. يعني قد ما في بكون خبرة بمنطقة مش كلها موجودة بالقطاع الثاني، في خبرات تانية هون، والواحد بس يجي على القطاع الثاني رح يكون عنده خبرات يستفيد منها هون. وكمان at the basic level بأبسط نقول مبدأ كله business وكله simple. يعني أنت بالconsulting ما شاء الله عليك، ويعني smart people they can learn, you apply problem solving, general problem solving. صح you can apply to many things. 100%. so تغيير قطاعات مفروض ما يكون مشكلة لأي حدا. إذا ما عنده مشكلة يتعلم، ما عنده مشكلة يغير. أوكي. بالعكس يمكن يستفيد عشان بيقدر يضيف إشي على قطاع الجديد مش موجود بالقطاع. عشان عم بيجيب خبرة من قطاع تاني. 100%. لا بصفي في innovation أكتر بالموضوع. 100%. بصير في تطوير. وهلا بدي أسألك كمان عن موضوع الشباب، خصوصا للشباب اللي في المراحل المبكرة بحياتهم. واللي هو السؤال حيكون هو الموازنة أو الألاينمنت ما بين أهدافك الشخصية وأهدافك بالكارير أو بعملك. شو الفرق بيناتهم وكيف بيجتمعوا مع بعض، أو متى بيجتمعوا بصفوا خلص هدفي واحد؟ لك رجائي أنا كان عندي واحد من الزملاء بالجامعة. كنا one of our business classes، كان أكبر مني، أنا لسه كنت undergraduate ب MIT بس عم باخد business school class. وهو جاي عنده خبرة يمكن 7 سنين وعم بعمل ماسترز من مكسيكو. هلأ بروفيسور مشهور أليهاندرو رويلاس اسمه. anyway كنا عندنا class project مع بعض. أوكي IT class بالbusiness school، بدنا نخترع subject نعمل project عليه. اوكي so قلت له Alejandro what should we do our project on؟ عايش نعمل مشروع. قال لي أنا عندي research project تبعي thesis paper بهاي subject بالlogistics، وحابب أعمل chapter research تبعي IT بالlogistics. so خلينا نعمل مشروعنا للصف IT logistics تابعة إنه تكون جزء من شغله للثيسس تبعه. قلت هذا جينيوس، يعني عم خليني أشتغل معاه لهذا الصف for free وعم خلص الثيسس تبعه. أوكي and that's smart people very smart. so أنا كل صف بعدها بس رحت عملت الماسترز، كل صف بعدها ركزتوا على الثيسس chapter بالثيسس. الزملاء تبعوني كلهم يشتغلوا ليل نهار وأنا مخلص كل إشي عشان بكل صف عملت chapter. anyway تعلمت إنه قد ما الواحد بيقدر يعمل alignment، يعني يركز أهدافه الشخصية مع الكارير تبعه، رح يكون مبسوط أكتر، رح يحب شغله أكتر، رح يريح حاله. so أنا دائما كان الهدف impact، صح، socio economic impact. كيف الواحد يقدر يطور اقتصاديا اجتماعيا كسوسايتي. وهذا خلى التحويل من قطاع لقطاع كتير سهل. يعني ما كنت مربوط بقطاع، كان الهدف الامباكت. أول نظرة كان والله الامباكت قطاع الصناعة، بعدين بس لاحظت إنه لا، مش قطاع الصناعة، قطاع التكنولوجي كان سهل
طيب بدي أعمل تكنولوجي. بعدين بس كان واضح إنه والله تكنولوجي بس energy water في advantage، هدول strategic، حولت energy water. so اللي الموضوع بيكون كتير أسهل بس الواحد يركز على الاثنين مع بعض، يحاول يلاقي الأوفرلاب بين الاثنين ويركز عليه كأهداف شخصي وهدف career wise بس مش سهل كتير، بتحس في شوية، ما بدي أحكي يعني شوية ضياع بين الشباب، لأنه بتحس مش كتير عارفين إيش بدهم. مثلا ممكن دخل تخصص غلط، يمكن مثلا بيعمل الجادجمنت تبعه أو بحكم على قطاع، مثلا بدي أشتغل هذا القطاع لأنه بيجيب مصاري أكتر، بدي أروح على هناك لأنه مثلا ممكن فرص، بس ما بحبه ما بقدر يخلق الفرصة مثلا. أو ممكن صح إنه برضو في فرص وفي مثلا مصاري بهذا القطاع، بس مثلا too competitive، فبتلاقي في لخبطة، عرفت يعني؟ بتحس شوية easier said than done، يعني كتير سهل تحكي إنه ممكن يكون في alignment. فكيف ممكن واحد يعني شوي methods بهيك عمر ملخبط ممكن يعرف يوصل لهذا الموضوع؟ هو إنه دائما كل إشي بتغير رجائي، يعني نفس السوق والعالم تتغير وإنت كشخص بتغير، إحنا بنتغير كأشخاص. يعني هو عادي إنه الواحد يجرب إشي وما تكون إشي اللي بده إياه، هذا عادي. أهم من إنه ما يجرب إشي، يعني صح. أكبر خوف الواحد ما يجرب إشي. وأهم إشي بس يجرب إشي يفهم إنه بيقدر يغير، صارت خبرة، كيف بيقدر يستفيد من الخبرة، يعمل إشي الجديد اللي هلأ حاسس بده يعمله. صح. كل إشي الواحد يحس إنه هذا علم إله. والواحد كيف بالساينس يعني بس يلاقوا إنه والله هذا مش الحل لهاي المشكلة، طيب هذا advancement، عرفت إنه هذا مش الحل. حطيت هاي على جنب، يعني تركز على الأشياء التانية 100%. صح. يعني بدك تاخدها وجهة نظر تانية، إنه صح. طيب جربت هاي وعرفت هاي مش إلي بالضبط، هلأ بدي أشوف إشي تاني. how can we do better. صح بالضبط. صح. وعندي هيك سؤال أنا صراحة كتير حاب أعرف عنه، ما هلأ عرفت عنه بأول الحلقة، اللي هو الستارت اب اللي عملتها مع فورد وماكنزي. ممكن تحكي لنا أكتر عنها؟ interesting. كانت يعني خبرة مخيفة، يعني أنا كتير مشكور إنه كان إلي الفرصة. بس تخرجت من الجامعة، فتت مع شركة فورد، حطوني بفريق خاص زي القوات الخاصة بالصناعة بفورد. Advanced Planning Group بسموه. أنا fresh graduate، بس التانيين كلهم يعني 10 سنين 15 سنة خبرة من أشطر ناس بالصناعة بهذا المجموعة. فرصة جوهرية إلي. هلأ شركة فورد كانت تتعاني من مشاكل النقابات labor unions. أوكي. كانوا يعني extreme شديدين، يعني مهندس ما بيقدر يطفي ماكينة، لا لازم يجيب كهربجي فرضاً، ومش الميكانيكي، الكهربجي يجي يطفي الماكينة. يعني قد ما كان شديدة، ما كانوا قادرين ينافسوا شركات اللي بيصنعوا السيارات الأمريكية ضد اليابان. وكانت مرحلة وين كانوا شركات اليابانية يأكلوهم. صح. بالأول التسعينات. إذا ما كان في تغيير بالشركات الأمريكية من ناحية efficiency، كفاءة، كان رح يدمروا. واحدة من المشاريع اللي طلعوا فيها بشركة فورد إنه خلينا نأسس شركة جديدة، مش بصناعة سيارات بس بصناعة قطاع السيارات، نبلش هون. أوكي. ونعملها joint venture مع شركة تانية عشان ما نكون ضمن النقابة تاع السيارات. بالضبط. وخلينا بهاي الشركة الجديدة نطبق كل best practices عالميا، خاصة من الشركات اليابانية اللي ما بنقدر نعملها بالمصانع العادية تبعونا، عشان عنا كل هالعقبات. صح. بالموضوع من ناحية النقابات. وعشان في الهيستوري، وفي يعني even نفسهم المهندسين بيكونوا أقدم وأصعب التغيير. خلينا نأسس شركة جديدة وناخد كل البست براكتسز فيها، وهاي نكبر فيها. صفي أرم تانية أو ذراع تانية. بالضبط. على البست براكتسز. أوكي. وإفيشنت and can compete. وإجا فريق من ماكنزي، قعدنا يمكن سنة نعمل البلانينج عليها والتخطيط. وأنا كمهندس هديك كان يمكن عندي سنة سنتين خبرة بهديك المرحلة، يعني
أنا I designed صممت manufacturing system للشركة الجديدة which was amazing يعني كمسؤولية وكخبرة. تعلمت كتير من الموضوع. بعدين رحلنا وأسسنا الشركة وفتحنا المصنع from scratch يعني. كانت خبرة هائلة. خبرة حلوة. كتير حبيتها. والإنوفيشن عالي فيها كان يعني إنوفيشن عالي إنه الواحد يطبق اللي تعلمه قبل سنة سنتين بالكتب أحدث إشي هو يطبقها 100%. صح. كانت إشي كتير حلو. أكيد أكيد. طب أنس، قبل ما ننهي حلقتنا اليوم بدي أطلب منك straight up words of wisdom. إيش بتحكي للشباب والرياديين اللي عم بسمعوك؟ Don't give up. وهلأ وقت جوهري by the way. يعني دائما نحكي طيب اللي راح السعودية قبل 40 سنة هلأ made millions easily. هلأ اللي عم نشوفه بالتكنولوجي سيكتور بالعالم من هدول الفترات الجوهرية الذهبية بالحياة. يعني آخر 5 سنين وال5 ل10 سنين الجاي من فترات عالميا الجوهرية. إنه الواحد بيقدر يأسس شركة تكنولوجي كومباني أونلاين بيزنس وفي دعم في انفستمنت في سوق عالمي. الواحد لازم يفكر سوق عالمي. صح. عشان هلأ مش فارقة وين الواحد بيكون موجود. صح. و to go for it now هلأ عشان يمكن بعد 10 سنين و20 سنة ما مش راح يكون يمكن نفس الانفايرمنت. عشان صحيح. نحكي قصة الديجيتايزيشن it's a new phenomenon هلأ قلعت مع كوفيد بطريقة هائلة. وفي huge capital فيها this is the time to do it. بالضبط. هيك أنا بحس. بالضبط. تمام. ثانك يو كثير أنس. شكرا على تواجدك معنا وبنشوفك أكيد. شرفنا. يعطيك ألف عافية. جمهورنا العزيز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة وريت للحلقة وتابعوا قناتنا على يوتيوب إذا حابين تحضروها للحلقة. ولقانا معاكم بالحلقة الجاي من The Straight Up Startup.